طابت أوقاتكم يا أخوان. عمرك تساءل كيف يخطط إيلون ماسك الذهاب بنا إلى المريخ؟ بداية خلونا نتفق على أن الكواكب تدور حول الشمس بسرعات مختلفة، وبما أن السرعة مختلفة فلا بد أن تأتي فترة تكون فيها الأرض أقرب ما تكون للمريخ، وهذه الفترة تأتي كل 26 شهر. سيبعد عندها المريخ حوالي 56 مليون كيلومتر فقط. فلو أقلعنا على متن سفينة فضائية مزودة بصاروخ أتلس في الذي أطلقته ناسا عام 2006 في مهمة نيو هورايزنز، والذي خرج من الأرض بسرعة 58 ألف كيلومتر بالساعة، فسنصل هناك بغضون 40 يوم فقط. لكن الرحلة لن تكون مجرد خط مستقيم. مجموعاتنا الشمسية في حالة تنقل دائمة، وطبيعة اختلاف الدوران الشبه بيضاوي لكل كوكب يجعل السفر بين الكواكب معقد. لكن ببساطة إذا أردنا إرسال سفينة فضائية فسيتوجب عليها الإقلاع قبل فترة تقارب الكوكبين متبعة مسار شبه دائري يتقاطع مع مدار المريخ إلى أن تدخل مجال الكوكب وتحط الرحال هناك. ومع أن هذه الطريقة التي تسمى هومان ترانسفير تعد الأكثر كفاءة للانتقال بين الكواكب، إلا أن هذه الرحلة ستستغرق بين 8 إلى 9 أشهر. فكرة اكتشاف المريخ ليست جديدة، فالبداية كانت في عام 1965 عندما اقتربت مركبة مارينر من الكوكب الأحمر والتقطت 22 صورة مسجلة لحظة تاريخية للعالم. بعد ذلك تطلب الأمر حوالي 10 سنوات لناسا حتى تحط أول مركبة فضائية على سطح المريخ في مهمة فايكنج 1 وتلتقط أول صورة بانورامية من على سطحه. واستمرت الرحلات الاستطلاعية الفاشلة منها والناجحة طوال السنوات، إلى أن رأت النور مركبة Opportunity في عام 2003، والتي تعد أنجح مهمة كوكبية على الإطلاق. المهمة صممت لتستمر 3 أشهر فقط، لكن مركبة أوبي استمرت أكثر من ذلك بكثير، جمعت خلالها فوق 100 ألف صورة ومعلومات مهمة عن الكوكب الأحمر. وفي عام 2012 أطلقت ناسا مركبة أخرى تدعى كيوريوسيتي، والتي استطاعت جمع فوق 300 ألف صورة حتى هذه اللحظة، وكشفت الأكسجين والنيتروجين وغازات أخرى مشكلة للحياة. وقبل 2 وصلت رسالة لناسا من مركبة أوبي مفادها: فأضحى أوبي معطلا في الفلاة مجندلا، معلنا انتهاء خدمته التي استمرت 15 سنة وقاطعا 45 كيلومتر على سطح المريخ. What I really want to try to achieve here is to make Mars seem possible, make it seem as though it's something that we can do in our lifetimes. الوصول للمريخ ليس بالأمر الجديد على البشر، الجديد هو إرسال البشر هناك واستيطان الكوكب. إيلون ماسك صاحب شركة سبيس إكس لديه فكرة بسيطة: إذا أردنا عمل رحلات مستدامة للمريخ فلا بد أولا أن نوفر في تكاليف هذه الرحلات، وحتى يتم ذلك لابد أن تكون الصواريخ قابلة لإعادة الاستخدام. وحتى تتضح الصورة، المسألة أشبه برحلات الطيران يا رفاق. تخيل يا صاحبي لو كانت الطائرات تستخدم لمرة واحدة ونتخلص منها بعد كل رحلة، سيكون عندها سعر التذاكر جنوني للغاية. فلو ذهبنا من دبي إلى باريس على متن طائرة إيرباص A318 الصغيرة، فسيتوجب علينا كمسافرين دفع قيمتها باعتبار أنها ستستخدم لمرة واحدة، والتي تقدر حوالي 60 مليون دولار. تحمل هذه الطائرة على متنها حوالي 119 راكب، يعني ستكلف الرحلة الفرد حوالي 500 ألف دولار، ناهيك عن التكاليف التشغيلية للإي 318 التي تقدر بحوالي 2750 دولار لكل ساعة جوية. ستكون عندها فكرة السفر أحدى منغصات الحياة.
فكرة سبيس إكس المقترحة هي أن تكون الصواريخ قابلة لإعادة الاستخدام، فينطلق الصاروخ ناقلا السفينة الفضائية بلا وقود لتوفير الوزن. بعد أن يصل الصاروخ إلى مدار الأرض ينفصل عن السفينة الفضائية، عائدا مرة أخرى إلى الأرض ليجلب خزان الوقود لتزويد السفينة الفضائية به، فتنطلق إلى الكوكب الأحمر. قد تكون فكرة عودة الصاروخ إلى الأرض نسجا من الخيال، لكن في عام 2015 أصبح الخيال واقع عندما نجح صاروخ فالكون 9 بالهبوط، واستمرت بعدها نجاحات سبيس إكس بإعادة الصواريخ إلى قواعدها. فالأمر لم يعد مجرد رغبة، فالقدرة موجودة على الورق، ومن يدري، قد نكون الكائنات الوحيدة التي استطاعت العيش على أكثر من كوكب.